إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه شقة في الطابق الثاني، المساحة ديالها 66 متر. الدخلة ديالها هي بسم الله. مع الدخلة على يدك اليمين راه كاين الصالون، من بعد كنلقاو كوزينة، راه بالباركو ديالها ثانية، كوزينة كبيرة. من بعد كنلقاو الغرفة الأولى، بالباركو. الشقة راه جات شوكة كيما كتشوفو، ها الباركو راه شوكة تا هو. شيري الغرفة الثانية لاكار ديالها، حمام هنا. إخوان، هاد الشقة راه جات شوكة في الطابق الثاني، المساحة ديالها 66 متر، كتكون من جوج الغرف، حمام، صالون، كوزينة. الثمن ديالها راه 47 مليون قابل للتفاوض. وشكرا لكم.